السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم النهاردة جولة جديدة من منوعات وحكايات مع شمس. لسه مكملين مع بعض في حي الحسين من فترة كده او من اسبوع تقريبا. نزلت لكم فيديو لحي الجمالية. اللي حابب يشوف حي الجمالية وجمال شوارع الجمالية هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. النهاردة جولتنا في حي الحسين. حي الحسين هو أحد أحياء القاهرة وبيتبع حي الجمالية. يوجد به العديد من المعالم الأثرية والإسلامية القديمة والفاطمية بصورة كبيرة، ومنها مسجد الحسين ومنطقة خان الخليلي والجامع الأزهر. حي الحسين بيجمع بين متعة السياحة الدينية والترفيهية في نفس الوقت. لو كان الامر بقى بيتعلق بالسياحة الدينية وخاصة في شهر رمضان، فان اول مزار بيتوجه ليه المصريين وضيوفهم ليلتمس عبق الشهر الفضيل ونفحاته هو حي الحسين. زيارة الحسين متعة كبيرة رغم حالة الزحام اللي ما بتفارقش الحي على مدار العام. التجول في حي الحسين بيكشف لك جزء كبير من تاريخ القاهرة الماضي والمعاصر، حيث ماضي القاهرة المتجسد في المباني الأثرية العتيقة اللي بيعود تاريخها للقرن ال14 الميلادي، بينما بتجد كل مظاهر الحياة المعاصرة وأسلوب المعيشة، معيشة المصريين في الوقت الحاضر. حي الحسين اللي ما بينامش ولا بيهدأ ليل ولا نهار، بتمتد جلسات السهر والسمر فيه يوميا حتى الفجر. حي الحسين المليء بالبازارات السياحية والترفيهية والدينية، وهنا بيمكنك زيارة المساجد والأماكن الأثرية والتسويق والاستمتاع بأجواء المقاهي الشعبية المفتوحة. وعندما تسير في شارع المعز لدين الله الفاطمي بتوجد أصوات المطارق اللي لا تكف عن الترك من الصباح حتى المساء، وكأنها في عزف مستمر على أسطح النحاس المختلفة، وكأنها بتدعوك لتدخل إلى عالم يمتلئ بعبق الماضي والتاريخ. لتدخل وتجد ورش النحاسين وتصنيع النحاس والألمنيوم. وعشان تستمتع بحي الحسين لازم نزور مسجد الحسين. مسجد الحسين من الداخل بيعود تاريخ المسجد للعهد الفاطمي، حيث تم تشييده سنة 549 هجرية الموافق لسنة 1154 ميلادية تحت إشراف الوزير صالح طلائع. ويضم المسجد 3 أبواب مبنية بالرخام الأبيض وبتطل على خان الخليلي، وباب آخر بجوار القبة ومعروف بالباب الأخضر. سمي الحسين بمسجد الحسين استنادا لبعض روايات المؤرخين المصريين بوجود رأس الإمام الحسين مدفونة داخل مسجد الحسين. بس يا ترى هل دفنت رأس الحسين فعلا في مصر؟ يقال ان رأس الحسين موجودة في مصر، لكن بعض الناس بيشككوا في هذا. ولكن العلماء لما وجدوا الناس بيشككوا في الامر اختاروا مجموعة من اهل العلم، فتحوا المقام في الداخل وفي الاسفل وجدوا صندوق موجود فيه رأس الحسين. اتخذت المعلومات دي برضو وبحثت عنها، ولقيت اكثر من مشايخ الدين او اهل العلم بيتكلموا في الموضوع ده، والله اعلم. ولكن بعض المحققين بيقولوا ان لا حقيقة لوجود رأس الحسين في مصر، انما هو غلط في وجود قبر الحسين هناك ولا اصل له، وانما الحسين دفن في العراق، وقيل ان رأسه كانت في الشام عند يزيد ابن معاوية. ولكن بيقول المقرزي ان رأس الحسين رضي الله عنه نقلت من عسقلان الى القاهرة في 8 جماد الاخر عام 548، وبقيت عام مدفونة في قصر الزمرد حتى انشأت له خصيصا قبة اللي هي قبة الحسين، وهو المشهد الحالي الذي نراه حاليا. تعددت الآراء والله أعلم بالحقيقة. اللي عنده فكرة عن مدفن رأس الحسين يكتب لي في التعليقات.
الحسين بن علي رضي الله عنه هو حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم من ابنته السيدة فاطمة الزهراء، وقال فيه بأنه سيد شباب أهل الجنة. وجاء الإمام الحسين إلى القاهرة بعد نكبة العائلة العلوية في كربلاء محمولا منه رأسه فقط، وتم بناء ضريح للرأس الشريف، وأقيم حوله هذا الضريح اللي هو المسجد الأشهر في مصر، وهو مسجد الإمام الحسين، والذي سمي الحي باسمه أيضا. وفي ذلك دليل على حب أهل المحروسة واعتزازهم بأهل البيت الكرام. مسجد الإمام الحسين أشهر وأجمل مساجد القاهرة. شايفين التصميم الرائع للمسجد وشكله الجميل اللي بيميزه عن باقي المساجد الموجودة في القاهرة. فعلا مسجد الحسين فعلا هو أشهر وأجمل مساجد القاهرة اللي أقاموا المصريين حبا في آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقيل انه بيحتفظ المسجد اضافة الى مقام سيد الشهداء بمجموعة نادرة من مقتنيات النبي محمد عليه الصلاة والسلام، محفوظة بالغرفة النبوية، وهي عبارة عن مكحلة وثوب وسيف، بالاضافة الى مصحف يعود الى عهد الخليفة عثمان ابن عفان مكتوب بخط اليد الى جانب خصلة او بعض من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. انا يعني مش عارفة الكلام ده صحيح ولا لا، ولكن الكلام ده اتقال كتير في من اكثر من شخص ومن اكثر من مشايخ، فالله اعلى واعلم بالكلام ده. ومن خلال البحث عن موضوع ان الصلاة في الحسين تجوز او لا، شفت سؤال لأحد المشايخ المسؤولين عن الفتوى ان هل يجوز الصلاة في الحسين او لا، وكان الجواب مدام عندهم مظهر الحسين او الدعوة دعوة الحسين او قبر الحسين فلا يجوز للمسلم ان يوافقهم على هذا، فلا يصلي فيه ولا يعتبرها صلاة، لان المظهر واضح سواء في قبر الحسين أو غيره. داخل المسجد او داخل المقام جوه المسجد وجدنا هرم من الفلوس جوه المقام، وده طبعا بسبب ان الناس بتدخل بتدعي وبتتوسل للحسين بطلب الحاجة، وده طبعا غلط وشرك بالله، فلا يجوز التوسل بجاه الانبياء او بجاه الصحابة، هذا لا يجوز. اما بجاه الله معناها بعظمة الله. أما التوسل بجاه النبي أو الصالحين فهذا بدعة، وإن زيارة الأولياء الصالحين أو الأنبياء عشان تطلبوهم الحاجة أو تستغيثوا بيهم أو تنظروهم هذا شرك أكبر. ولا يشرع زيارة القبور المزعوم في مسجد الحسين، وذلك لوجود المنكرات العظيمة هنا من السجود للقبر والطواف به ودعائه من دون الله، والزائر لا يمكنه إنكار ذلك. لا يشرع التبرك بالدعاء عند قبور الأنبياء والصالحين فضلا عن غيرهم لعدم ورود ذلك، ولأنه ذريعة للغو ودعاء المقبور نفسه، فده حرام شرعا وشرك بالله. طيب سيد رسول نبي رسول رحمتي قيم جامع مختفي مقافى رسول الملائم رسول راحتي كامل إكليل مدسر مسمن عبد الله حبيب الله صفي الله نجي الله كريم الله خاتم الأنبياء خاتم الرسل موجي مذكر نازر. لو عجبكم الفيديو النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان قناتنا مش هتكبر غير بيكم، ولو جولتنا عجبتكم استنونا في جولات كتير جاية من منوعات وحكايات مع شمس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.